السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا لاباس خوتنا، وإن شاء الله تفهموني واش راني حاب نهضر. خوتنا ما بقاش الوقت، ما بقاش الوقت خوتنا، ما بقاش الوقت ونعيشو toujours كل واحد يخمم على روحه، كل واحد يخمم على المصلحة تاعو، وكل واحد يبعد روحه من عند خوه ولا من عند اخته، ولا كل واحد يكره هاد البلاد. نقول له خويا العزيز حب بلادك. بعد النبأ اللي سمعناه اليوم واللي قالته الجزيرة على موت حسن نصر الله، نقول من هذا المنبر تاعي الله يرحم الشهداء الأبرار، والله يرحم حسن نصر الله. alors خاوتنا حبيت نقول لكم في هذا الفيديو، شدوا في الدولة تاعكم، شدوا في الجيش تاعكم، شدوا في الرئيس تاعكم، شدوا في الحكومة تاعكم. مهما يكون تبقى حكومة تاعكم، مهما يكون يبقى الرئيس تاعكم. ولازم نشكروا النعمة اللي رانا فيها، لازم نشكروا النعمة اللي رانا فيها خاوتنا، نعمة الهنا. هذا وش حبيت نقول لكم خاوتنا، لازم نشدوا في الدولة تاعنا، لازم نعاونوا الدولة تاعنا، لازم نحطوا يدنا يد في اليد وندعموا الدولة تاعنا، وما نخلوش الناس اللي راهم ينشطوا في المواقع. حنا ما على بالناش est-ce que جزائريين ولا اسرائيليين ولا المغاربة، ما على بالناش. حنا على بالنا باللي عندنا جزائريين contre البلاد هذه، بصح بعض منهم والله ما على بالنا خاوتنا. بلادنا راهي هانيه خاوتنا بكم انتوما. alors من هذا المنبر تاعي نقول لكم يا الشعب الجزائري، شدوا في الدولة تاعكم، شدوا في الحكومة تاعكم، شدوا في الأمن تاعكم، شدوا في الرئيس تاعكم، وشكروا النعمة اللي راكم فيها. تحيا الجزائر، ثم تحيا الجزائر. سلام.